أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الزينون إن ننزبنا إن الزينون إن ننزبنا إن عين زبرا لام زبريا لي علي عين زبرا لام زبريا لي علي نون زبر لفنا علينا عين زبرا لام زبريا لي علي نون زبر لفنا علينا لام زبر لام لل حبشو للهو دال كري زبر دا للهدى لام زبر لام لل حبشو للهو دال كري زبر دا للهدى إن علينا للهدى